Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم راكي Games XD. اليوم عندنا لعبة ماينكرافت، واليوم نلعب الاستكشاف، يعني كهوف، نجمع موارد لان ما عندنا موارد. طبعا عندي كله pickaxe stone وحجارة، وهاي جمعت شوية فحم من الكهوف وما كملت الباقي، قلت خلنا نسوي حلقة عليها. فهسه طبعا استعدوا للمفاجأة، بنيت بيت الجديد. ايش رايكم بي؟ ديرارا اذا حلو واذا مو حلو اغيره، ما عندي مانع. ف okay، خلينا ويا الحلقة. okay شباب، طبعا هنشوفها من الداخل. خليت من الزوايا كلها crafting table، هاي crafting table وهاي همين وهاي همين. هنا خليته، ما احب يعني قلوا هاي فكرة حلوة لو لا، ما احب انا اخلي شي. وهاي طبعا الارضية هاي dirt كلها لا اغيرها ان شاء الله بالحلقة الجاية. وهاي حلقات لا تصير على هذا ال server، لا يصير server منه وهيك. سويت حظيرة حيوانات، يعني خرفان اجلكم الله. وهذا طالع الخروف، ليش طالع؟ ما طالع، لا لا، ابقار هذا اكل هنا، والخرفان هم اكل هنا. واخر اي عشان طالع. هذا اكلهم. خلنا نكاثرهم شوية. خليه هنا، نفتح الباب، نسده شوية، واخر feed feed هاي زوجون feed. هاي خلصت. داخل خطية هي ظلت ناقصة حنان. Okay شباب، طبعا هسه نروح ننام لان صارت ليل. النوبة نروح نستكشف الكهوف على حلقتنا مال اليوم. No cannot sleep، ليش؟ يلا هنا، يلا غربت غربت، يلا غربي، يلا غربت، يلا خلنا. بس okay شباب، قولوا شو ابني بهذا العالم. بهذاك العالم قلتوا لي ابني ملعب تنس، بنيت ملعب تنس وتعرفون تحطموا العالم كليا. فهسه نوخر ذكر هذاك العالم. طبعا نشوف الشمس غربت من هناك، طلعت من هناك كأنها حقيقية. انت ليش طالع؟ يعني انت حكمت عليك بالإعدام، ليش طلعت؟ ليش؟ Oh, this is Sparta. خلينا نشوف هذا أول كهف. طبعا دخلت أول شي بيه فما عجبني، يعني شوف هاي حفرة عميقة كلش فما أريد أدخل بيه. هسه نشوف هناك أكو كهوف هواية، يعني مثلا هذا هم يمكن عميق. خلينا هسه نروح نشوف هن أكو هواية، وإن شاء الله المرة الجاية أسوي مزرعة أوتوماتيكية. هذا استكشفته ولا لا؟ إيه مستكشفه والله. خلنا ندخل له. iron يابا ما شفته، أنا مستكشف هذا المكان وما شفته. بال pickaxe أول iron إلنا بالعالم، ورا فحم يعني. Iron، يلا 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 يلا، خذ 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 خذ. طبعا جاي اخذ فحم، انا ما جاي اخذ iron لان احتاج الفحم انا هواي. او iron هذا شفتك فوق iron، لا هذا فحم عفوا، ولا الكواليس اخذه. خلينا. نطلع ال torch والشموع. به ماكو شي، ماكو شي. نشوف هنا شكو ماكو. iron، حلو. بعد اكو iron. اخذنا هسه نسبة حلوة من ال iron. بعد هنا اكو، هنا هم اكو iron. شنو هذا؟ هذا كهف خرافي. بعد اكو كهوف هواي بهذا العالم، جدا اكو هواي كهوف، في جدا اكو هواي كهوف. غلس داي. هذناها شفت iron هناك، وين؟ شي قمت تتخيل iron. ما عندنا شي بعد. iron طبعا ناخذ 15 iron من هنا، اخاف انه بنتيه وجوزته تاني. يلا هسه نرجع على اثر ال torch. هاي اخذناها فمن هناك، هي من هناك اعتقد. منين تهنا؟ من هناك. ايه خلنا نجمع stone على مود اطلع بيه. 7 شو نسوي؟ هذا stack نجيب بدال ال stone cobblestone. نطلع من الكهف. رجعنا الحياة. هسه ناخذ السيف. ايش عندنا؟ ابقار، لازم اكو بعد. وش جوا ماي؟ لا ماكو شي. قصب سكر، نسوي مزرعة علي بالأيام الجاية. بعد شنو نوصل؟ أنا أفكر أبني بيتي بالجبل. وإذا ما عجبتكم هاي الفكرة أغيرها وأجيبكم أفكار ثانية. هنشوف ماكو شي بعد. هسه نروح للبيت نطبخ ال iron. بعد اكو هذا كهف ماكو. هذا مستكشفة اعتقد. okay شباب، طبعا هسه وصلت للبيت. هاي اول شي خلنا نصنع افران. نفتح ال crafting table، فرن واحد، نجيب لنا بعد. هسه نخلي بدال وينه هذا الفرن، وبنين ما يطبخ لنا لا ما نخليه، خليه هنا ال iron، نخليه نخلي فد 20، لا 19. ناخذ ال dirt نخليه هنا. عندنا تلوين، خلينا نلون فد مرة، نلون الخرفان. طبعا هاي منين تصنعونها؟ تجيبون هذا الورد الأحمر، هذا الورد الأحمر تاخذونه، أخذناه ونروح هنا تطلع لنا هاي يسمونها rose red، يعني تلوين الخرفان. هسه شنو نروح، مثلا اكو فد ابيض وبني واسود، اريد الونهم بالاحمر ومن هناك لا تطلع الله وياك. هذا مثلا يقول لك دي، لا ضربته، شوف هسه هذا لونه صار احمر. هنا أنا مثلا هذا صار لونه احمر، وهذا انا ايضا اتعلم شلون اسوي لونهن اخضر، محتاج اللون الاخضر كلش. تعال انت، هذا صار احمر. شوف هسه هاي صارت خرفان حمر. وخرت الباب، ادخل ادخل. هسه شو نسوي؟ نشوف ال iron كمل. وصارت المغربية بسرعة. 9 iron، حلو. خلينا نشوف crafting table، crafting table. وين chest؟ ناخذ الادوات، نسوي ستيكات، ستيكات، stick. وين ستيكات؟ كم ماشي نحتاجها؟ ستيكات، نسوي ستيكات هنا. هذا عدد كافي. ناخذ لنا سيف iron و pickaxe، وبعد ايش عندنا؟ ال axe، ال axe ما يكفي، نجيب لنا هاي 3، اهم شي ال axe. وشنو بعد؟ هسه بقت لنا وحدة، خل نشوف شنو هاي نجيب فهمين شو يطلع لنا من الدروع. بس boot، يلا boot نخليه ويانا بالأدرع. والله الليل بسرعة، خلنا هسه شو نسوي؟ هاي 2 ناخذها. okay، شلنا. الكماشة ناخذها بدال هاي الكماشة. وينها هاي الكماشة؟ نروح ناخذ الصوف الأحمر، ما يحتاج هسه، اخليه بالصندوق وأي وقت اخذه. شنو؟ شو دخل هنا؟ شلون دخل؟ يجوز صعد فوق الصندوق ودخل. يلا عادي. الكماشة نخليها هنا، والأدوات هذين بعد ما نحتاجهن. اللحم، الخمسة، ال torch، المكعبات، الصوف، أي شي هنا نخليه. هاي ما احتاجها، هاي ما احتاجها. الفحم نخليه هنا. نبقى بس الأدوات النادرة، نخلي أول شي السيف number 1، و pickaxe، و axe، و torch 2، وستيكات. أول شي نشوفه ضربتين كتل البقرة. Okay شباب، هسه نختم حلقتنا، نروح يم البيت. Okay شباب، وصلنا لآخر حلقتنا لهذا اليوم. لا تنسى ال like والاشتراك بالقناة، ومع السلامة.